تحية خالصة لكم. لقاءنا متواصل ومستمر، وغنمشيو مباشرة وغادي نرحبوا بالأستاذ محمد أحليمي، أخصائي في التغذية. صباح الصحة والسلامة أستاذ، ومرحبا بك. شكرا لك اختي سكينة، تحية ليك وتحية لفريق العمل وتحية للمستمعين الكرام، وصباح الصحة والسلامة للجميع إن شاء الله. أحوال طيبة على خير؟ بارك الله فيك، شكرا. الله يطول عمرك الله يخطيك. بارك الله. أستاذ اليوم غنتكلموا على أهمية الطبقة المخاطية اللي كتحمي القولون ديالنا بطبيعة الحال. نعم. وحنا تنعرفوا بأنه مع غياب هاد الطبقة هذه أكيد أنه نعم. أرضية الالتهابات كتكون مستعدة، وكتوقع بزاف ديال المشاكل في هذا الجانب هذا. فكيف ما كتقدر تكون تدخلات دوائيه، كاينه بعض التدخلات الغذائيه اللي كتقدر تساعدنا وتحمينا، فاليوم نعرفوها. نعم. فعلا اختي سكينة، فقط نحطوا المستمعين في السياق. فاحنا اليوم في الحلقه يعني تقريبا الرابعه ديال القولون العصبي. كنا هضرنا يوم الخميس، يوم الجمعه، البارح الاثنين، واليوم الثلاثاء. علاش؟ باش نأسسوا لواحد الفهم شمولي وفهم عام، بعيدا عن ذيك النظرة القصيرة في الموضوع، باش نفهموا الجسم ديالنا ونعرفوا هذا المشكل هذا. فالموضوع يخص أي إنسان مهما كان، في الوقاية وفي العلاج. كان عندك قولون عصبي، ما كانش عندك قولون عصبي، فالحياة كلها يعني من أهم النظم اللي كاينة، ماشي غير في الحياة كلها، هي الحماية والوقاية من أي مؤثرات خارجية. حتى الجسم ديالنا عنده واحد التكنة عسكرية اللي كتقوم بالحماية ديالو، والجسم ديالنا كذلك، وخاصة كل ما يتعلق بالعالم الخارجي. لأن خصنا نعرفوا باللي وسط الجسم ديالنا، نعم، كان الإنسان كياخذ كياكل، راك وسط الجهاز الهضمي، ولكن يعني اللي كنسميوه حنايا لو ميليو انتيريور، الوسط الداخلي، راه هو في الدورة الدموية. وبالتالي أي حاجة، أي عضو في احتكاك مع العالم الخارجي، ضروري كتكون واحد الطبقة وقائية. مثلا إلا خدينا الجلد فوق منه طبقة كيتسماو خلايا غدد تفرز لو سيبوم، كيتسماو لي غلوند سيباسي، هما اللي كاينين في الشعر، هما اللي كاينين في الجلد. إلا خدينا مثلا الرئة، كاين واحد يعني السائل اللي كيحمي هاد الرئة من العالم الخارجي، واللي كيتسمى المخاط، الميكوس. كتشوفوا الانسان شرف الله قدركم ملي كيكون فيها الرواح ولا كيشوف نيفو كيسيل، هذاك النيف اللي كيسيل، هذيك الطبقه المخاطيه، هذاك المخاط علاش؟ باش كيخرج اي بكتيريا، اي كور اترونجي ولا اي جسم غريب من الجسم. مثلا الدموع، الانسان مثلا الا دخلت غير غبره في العين، الانسان كيبقى يدمع. فهاد الشيء كامل هذا كذلك عندنا اعضاء اللي عندها تماس مع الوسط الخارجي. وانا قلت لكم المقصود بالوسط الداخلي داخل الجسم هو الدورة الدموية. فالامعاء والقولون كذلك الله سبحانه وتعالى زودهم بهاد يعني الطبقة المخاطية. شنو هي هاد الطبقة المخاطية اللي كتسمى لاكوش اميكوس او لاكوش بروتيكتريس، او الطبقة الواقية، ولا الطبقة اللي تحمي القولون؟ انا يعني بصفه عامه راه حنا كنهضروا على الامعاء، لكن حنا دابا كنهضروا على القولون العصبي، غنحاول نركزوا على القولون العصبي. لان حتى المعده، لان المعده فيها خلايا. الناس ربما يتساءلوا علاش المعده ما كتهضمش راسها من خلال افراز حمض يعني البيكربونات. المعده ماشي البيكربونات اللي كنعرفوا على برا، حتى المعده عندها HCO3-، هادو لي بيكربونات. وكاينين خلايا اللي كيتسماو لي سيلول كالسيفورم. هاد لي سيلول كالسيفورم اللي كاينين في المعده كذلك كيفرزوا المخاط. فكذلك قلت انا هاد الماده المخاطيه شنو الدور ديالها؟ كاين عندها دور ما تصوروهش قداش. علاش؟ لان عندها علاقه بالعالم الخارجي. لكن هذا الدور، وهنا اللي بغيت انا يفهموه المستمعين فيما يخص القولون، فهذا الدور لا يتأتى ولا يتم ولا يكون فعال إلا بوجود بكتيريات نافعة على هذا المستوى هذا. يعني كنعرفوا الميكوس، أنا قلتها، كاينين في الجهاز الهضمي، كاينين في لو سيستيم ديجيستيف اللي هو الجهاز الهضمي، كاينه في السفيغ أوغيل، كاينه في الأنف ديالنا اللي كلشي كيعرفوا، كاينه في المعدة،
كاينه في الامعاء. انا غنهضر على بعض الامثله. حتى انه كاين عند حتى عند المراه في الكول ديال اليوتيروس اللي كتسمى الكلير سيرفيكال. هاد الكلير سيرفيكال كاينه حتى على مستوى يعني عنق الرحم ديال الانثى، اللي هاد الكلير سيرفيكال هي عباره عن واحد لي غليكوبروتيين. احنا باقيين كنهضروا على التغذيه، يعني سون دي غليكوبروتيين عباره عن بروتينات وسكريات اللي كتكون او نيفو ديال الكولد ديال لوتيروس ديال الرحم، عنق الرحم، واللي من الدور ديالها حمايه هذا المكان هذا. كذلك كاينين لي ميكوس واللي هما بيت القصيد اليوم، اللي هما على مستوى الامعاء وعلى مستوى القولون. شنو الدور ديالهم؟ هذه عباره عن طبقه مخاطيه. طبقه مخاطيه كتكون اغلبيه من الماء، بروتينات، سكريات ودهنيات. طابع هلامي، ميكوس، مخاط، ما كيدوبش هو في الماء، لكن معاه راكم كتعرفوا الماده الدهنيه مع الماء دائما خصنا ما يسمى بمستحلب، ايمولسيفيون. فهذه الطبقه المخاطيه هي عباره عن ماء، بروتينات، سكريات، دهنيات. شنو غنفهموا هنايا؟ غنفهموا ان هذه الطبقه المخاطيه لا تتكون الا لما نعطيو العناصر الغذائيه، حيث هي اصلا كتكون من الماء، من البروتينات، من السكريات ومن الدهنيات. فاي طبيعه من هذا الغذاء هذه عاد تخلي لك ولا عاد تحيد لك هذه الطبقه، وغادي نشوفوا شنو هي. شوف، اي واحد عنده قولون عصبي هذه الطبقه ما عندوش، باش نتفقوا على هذه. واخا اي واحد عنده التهابات في القولون، او لا عنده غيكتوكوليت ايموغاجيك، قولون تقرحي، او لا مالادي دو كرون، هذه الطبقه ما عندوش. باش نتفقوا على هذه المساله هذه غادي نشوفوا فين ممكن توصل حتى للحساسيات، حتى الامراض المناعيه. اللي بغيت انا ناكد عليه واللي دائما كنهضروا عليه باش تعرفوا التغذيه شنو الاهميه ديالها. هذه الطبقه هذه يعني خاصه على مستوى الامعاء، فقط باش نعطي نبذه، كتكون من جوج طبقات. كاينه طبقه خارجيه، هاد طبقه الميكوس باش تعرفوا الغذاء كيدوز، كيتمتص، بعض المرات كيكونوا يعني امور في التغذيه ديالنا ما خصهاش تقيس الامعاء، ما خصهاش تقيس القولون، الفضلات مثلا ما خصهاش تقيس القولون. خاص دائما تبقى هذه الطبقه الفاصله بين هذوك لي زاغريسيون، يعني اللي ممكن ياثروا ديال الفضلات، شرف الله وقدر الجميع، وبين الطبقه ديال لي كولونوسيت ديال خلايا القولون. الناس القولون العصبي، الناس اللي عندهم جرثومه حلزونيه، هذه الطبقه ما كتبقاش. وانا غنقول شكون اللي كيحيدها فقط باش نعرفوا منين كتكون. هي فيها دوكوش، فيها جوج ديال الطبقات، بحال الكابل ديال الضو كيكون فوق منه البلاستيك، بحال انت ملي كتبني دارك كتلبسها وتصبغها. علاش هذيك الصباغه؟ باش تحميها من التاثيرات الطبيعيه والتاثيرات الخارجيه. هكاك عاوتاني جسم الناس اللي عندهم القولون العصبي عندكم قولون مكشوف. يعني شنو معنات مكشوف؟ معنات يعني ما كاينش هذه الطبقه الواقيه. هذه الطبقه كتكون من جوج طبقات. كاينه الطبقه اللي كنسميوها داخليه، يعني الداخل، هذه طبقه كتكون شي شويه غليظه، وكما كنقولوا بالدارجه شاده راسها، يعني ماشي سهله تحيد، وكتكون معقمه ما فيهاش حياه بكتيريه، باش نشيروا لهذا المثال. على عكس الطبقه الخارجيه اللي كتكون هذاك كنسميوه حنا لي بو اتاشي، ما كتكونش مشدوده بزاف، واخا سهله التحيد. بالمناسبه شرف الله قدركم، الانسان ملي كيكون عنده اسهال كيوصل لواحد المرحله راه كتشوفوا ان الاسهال كيولي بحال لاكلاغ، كيوليو بحال الميكوس، كيولي بحال هي هذيك الطبقه اللي كنهضروا عليها. ملي كتكون عندنا اسهالات سهله تزول، واخا فهي سهله انها تزول، لكن تختلف انها سهله. الطبقه الداخليه صعيبه، الطبقة الداخلية معقمة، الطبقة الخارجية هي كولونيزي، يعني ساكنين فيها لي باكتيري كومونسال. عقلوك قلت لكم راه غنديروا حلقة على البكتيريات. راه شوف هالقولون، هذا الشيء اللي خصنا نعرفوا، هاد لي باكتيري كومونسال ما هي زوينة ما هي خايبة. نتايا فازوا عندك البكتيريات النافعة على البكتيريات الضارة، هاد لي باكتيري كومونسال كيمشيو معاهم. فازوا البكتيريات الضاره على النافعه، هاد البكتيريات الكومونسال كيمشيو معهم. هاد الطبقه الداخليه كيسكنوا فيها لي باكتيري كومونسال. جيد. شنو الدور ديال هذه الطبقه؟
الدور ديالها الترطيب والمناعة وحماية الجسم وحماية القولون. هذه الطبقة في حد ذاتها البنية ديالها، الاستقرار ديالها، يعني لا ستابيليتي، الاستقرار ديال هاد لاكوش اميكوس كيتضمن بواحد المواد، بواحد العائلات كيتسموا لي ميوسين، ام يو سي اي ان او اس. هاد لي ميوسين منهم ام يو سي 2. ماشي ضروري يعقلوا على هادشي، مي غادي نجي لكم انا باش كنعطيكم شنو هو العمق ديال القولون العصبي، باش نستحيي، ما كنهضرش على كل شيء، مي البعض نستحيي اننا نقولوا قولون العصبي، نهضروا عليه في دقيقه ونعطيو خذ هذا المنتوج هذا غيحيد لك قولون عصبي. فهاد لي ميوسين عباره عن بروتينات فعاله اللي هي كتكون من بعض السكريات، منهم الماده اللي كاينه في الشعير اللي كتسمى الجلوكان. هذه كتسمى الجلوكان من نوع خاص، واللي هاد لي ميوسين كيخدموا بهاد لي جلوكان. اش كيديروا حمايه لواحد لاكوش كتسمى لاكوش ابيثيليال، اللي منها كتحمي لنا داك يعني البروتينات اللي كيتسموا لي بروتين مونبرانير داديزيون، اللي كيخليو لنا الطبقه ديال الميكوس شاده في القولون. خصها تبقى شاده في القولون. علاش؟ باش ما يجيوش التاثيرات الخارجيه وتحيد لنا هذه الطبقه. هاد لي ميوسين هما اللي كيغذيو البكتيريات اللي كاينين على مستوى على مستوى هذه الطبقه ديال الميكوس. اللي هاد لي ميوسين التركيبه ديالهم هما عباره، شوف التغذيه دائما حاضره، عباره عن بروتينات اللي كنقولوا لها حنا كتسمى البوا موليكولار ديالها ثقيل واخا، اللي كتكون من العديد من المواد، واللي كتخلي لنا هذه الطبقه ديال الميكوس محافظين عليها من اجل انه ما يتكونش عندنا ازاله طبقه الميكوس اللي كتعطينا القولون العصبي. كاينه في الامعاء الدقيقه، كاينه في الامعاء الغليظه، وهضرتكم على التركيبه ديالها. هذه طبقه المخاط لا تشتغل الا بالحفاظ على البكتيريا النافعه على مستوى الامعاء كامله بما في ذلك القولون. علاش؟ لان الدور ديال هذه الطبقه المخاطيه اونتي بكتيريان. هذه الطبقه هذه الي اونتي بكتيريان اونتي فونجيك. شنو هي اونتي فونجيك؟ اونتي فونجيك هي انها كتقاوم الخمائر، وهنا غندوز لكم للاسباب. من هاد الخمائر ومن هاد لي شامبينيون كاينه الكانديدا البيكون اللي كتعطينا اللي كيتسموا لي ميكوز ام ايغريك. لي ميكوز هما المشاكل كلها اللي كتكون على مستوى الامعاء، القولون العصبي، على مستوى الجهاز الهضمي، على مستوى الاعضاء التناسليه لا عند الذكر ولا عند الانثى، اللي كتكون خطيره جدا. ملي كدوز هاد الكانديدا البيكون كدوز للدوره الدمويه. باش غدوز مستحيل الكانديدا البيكون تدوز للدوره الدمويه بلا ما تحيد هذه الطبقه الواقيه اللي هي طبقه المخاط، اللي هي طبقه الميكوس. وهذا الشيء هاد لي ميكوس باش كيشتغلوا ببكتيريات نافعه. وعقلوا نهار هضرت لكم على السمن فيه حمض البيتوريك، اللي مع هذا حمض البيتوريك والسمن، هذيك الريحه السمن فيها الاحماض الدهنيه قصيره السلسله. والاحماض الدهنيه قصيره السلسله هاد المخلوقات كتضيفها على الفيتامين دي، وكيصاوبوا المواد اللي هما كيخدموا بها لي ديزونتيبيوتيك ديالهم. الا عقلتو كنا هضرنا عليهم، كيتسموا لي ديفونسين ولي كاتيليسيدين. هادوما هما اللي كيصاوبوهم هاد لي ميوسين باش كيحافظوا لك على القولون. اذا انت في تغذيتك يا غترجح البكتيريات النافعه وغيمشيو معها لي باكتيري كومونسال، وغتحافظ على الطبقه الواقيه ديال القولون، انت ما عندك لا قولون عصبي لا والو. يا غادي تمشي لواحد التغذيه اللي غادي ترجح لك البكتيريات الضاره على البكتيريات النافعه، ولي باكتيري كومونسال كيمشيو مع البكتيريات الضاره. البكتيريات الضاره كتجر معها الخمائر، منها الكانديدا البيكون كتحيد لك هذه الطبقه هذه. وغادي نهضر على بعض الامور. فهذه طبقه المخاط حمايه الخلايا المعويه من الجروح والالتهابات. ملي كتولي انت في نظامك في النظام العادي مزيان،
كتاكل مزيان، خبز خبيره بلديه، اغذيه جيده داخله في الكتالوج ديال الانسان، اغذيه داخله في داكشي اللي كياكل الانسان. هادشي كنقول لكم، الاكل نوعان، اكل تاكله واكل ياكلك، والجميل ان لك ان تختار. هذا اجمل في هذه الجمله، اجمل ما في الجمله ديال الاكل نوعان، اكل تاكله واكل ياكلك، هو التتمه، هو ولك ان تختار، انت اللي كتختار. فالتغذيه ديالنا في الحاله العاديه كنحافظوا على، ماشي كنحافظوا على طبقات المخاط. طبقات المخاط ماشي حنا اللي كنحافظوا عليها، طبقات المخاط عندها الحراس ديالها. شكون هما البكتيريات النافعه، البيفيدوباكتير، اللاكتوباسيلوس، البكتيريات اللي هي نافعه. اون فوا كتطلع كتجر معها لي باكتيري كومونسال، ولي باكتيري كومونسال كيسكنوا وسط هذه الطبقه هذه. فالناس اللي غاديين في النمط اللي بعيد كل البعد عن النمط الغذائي الصحيح، شنو كيوقع؟ الالتهابات. منين جايه الالتهابات؟ هضرتي عليها اختي سكينه في الاول ديال الحلقه. فخمائر ضاره، انت مثلا تاخذ محليات، خبز ابيض، نشويات غير مخمره، مواد مصنعه، شنو وقع لك؟ وقع لك قبض. نعاود نفس السيناريو، نفس القصه، وغنبقى نعاودو انايا في السبب ديال القولون العصبي. الخمائر، المعجنات، النشويات، المقليات، المواد المصنعه، هذه ملي كتوصل للقولون كدير لنا كونستيباسيون. علاش كدير كونستيباسيون؟ وقعت لنا هاد القبض. وشوف، اي جسم ما فيهش قبض ما عمرك تعاني من القولون العصبي. هذه عقل عليها، وكانت هي عنوان ديال الحلقه ديال البارح. المخلفات، شرف الله قدركم، الفضلات، اي جسم ما عندوش قبض ما عمرك تعاني من القولون العصبي. شكون اللي كيعطينا هذا القبض؟ لان من بعد القبض وجود فضلات، شرف الله قدر الجميع. انت خلي بوبيل ديال الدار في الكوزينه ما تخرجهاش غير نهار، وشوف شنو غيوقع. راه بحال هكا، وفي الارض ايات للموقنين وفي انفسكم افلا تبصرون. شنو كيوقع؟ هاد الفضلات كتعطينا، كاينه واحد العمليه ديال تعاون البكتيريات كتسمى لا سيمبيوز، وكاينه واحد العمليه كتسمى صراع البكتيريات كتسمى لا ديسبيوز. انت ملي كتجي البكتيريا النافعه تبغي تاخذ لا مان، تبغي انها هي اللي تغلب في الامعاء، شنو غتلقى؟ غتلقى الانسان كياخذ كيكه، غتلقى الانسان كياخذ مقليات، غتلقى الانسان كياخذ معجنات. هادشي ماشي ديالها، هي خصها شنو تاكل؟ هي شنو كتاكل؟ شنو كتاخذ؟ هي كتاخذ العناصر اللي كاينين في النخانه، كتاخذ العناصر اللي كاينين في التمر، كتاخذ العناصر اللي كاينه في البطاطا القصبيه، كتاخذ العناصر اللي كاينه في البطاطا الحلوه، كتاخذ العناصر اللي كاينه في السمن، كتاخذ العناصر اللي كاينه في المكسرات. هادشي كامل هذا كيفافوريز اللي كيجعل هاد البكتيريات هي اللي تربح. ما انت شنو كتاكل من هادشي هذا؟ كنهضر بصفه عامه. انسان كتلقى النمط الغذائي اقضي باش ما كان معجنات. حنا هاد المصطلح ديال المعجنات، لي بات معجنات، راه معجنات ملي كتوصل للامعاء ديالك كتعجن. يعني سي فغي انت كتشوفها برا لداخل كتعجن. هاد النشويات الغير المخمره بالخميره البلديه وهاد المعجنات كيدخل هاد الشيء كامل بما في ذلك الجلوتين. الجلوتين جاي من لا غلو، كيلصق في القولون. ملي كيلصق في القولون الجسم كيبقى قدام جوج استراتيجيات. واش نخلي هاد الفضلات يقدر يؤدي للوفاه، علاش حنا كاين تراكم، او لا نشوف بلان بي ما عندوش شي حل من غير هادشي. اش كيدير؟ يقوم لان الكونديدا البيكون عندك انت كانسان، عندك بحال الجرثومه راه عندنا كاملين، فقط مراقبه من جهاز المناعه. انت ملي كتمشي دير الجرثومه وتلقاها نورمال، ملي كتلقاها نورمال كتلقى زيرو، كتلقى زيرو واخا، لان فوقاش يعني زيرو ماشي يعني اي واحد مشى دار الجرثومه ما غتلقاش زيرو، كتلقاها نورماليه، ولكن كاينين دي نورم هي كاينه، ولكن مراقبه من جهاز المناعه واخا. فشنو كيوقع؟ اللي كيوقع هو ان هاد الاكل هذا كيطلع هاد الكونديدا البيكا والكونديدا تروبيكاليس، ملي كتطلع كتولي حتى هي كتسمح بنمو بكتيريات غرام نيجاتيف. بكتيريات غرام نيجاتيف شنو كدير؟ كتفرز لنا دي ميتابوليت كيتسماو لي ال بي اس، عقلوا عليها، لي ليبوبوليساكاريد. ها منين جاي القولون العصبي؟ شو نقولوش ما عارفينش منين. حنا عارفين منين جاي القولون العصبي وعارفين كيفاش نعالجوا القولون العصبي.
شكونوا واضحين. واخا هاد البكتيريات الضاره، هاد لا ديسبيوز كتعطينا مخلفات ايديه كيتسماو لي ليبوبوليساكاريد، كيتسماو لي ميتابوليت. هاد لي ليبوبوليساكاريد كيمشيو كيطلعوا لنا ما يسمى بلي سيتوكين، لي سيتوكين 1 و6 و2. هاد لي سيتوكين هما اللي كيعطيونا الالتهابات على مستوى الغضروف، هما اللي كيعطيونا التهابات على مستوى الخلايا، هما اللي كيعطيونا التهابات ديال القولون. التهاب القولون ماذا يعني؟ يعني غياب طبقة المخاط. مزيان، هاد الطبقة المخاطية ما بقاش. شنو هي النتائج؟ التهابات. النتائج ديال الالتهابات لا على مستوى الامعاء الدقيقه ولا الغليظه. اولا على مستوى الامعاء الدقيقه كيتوسعوا الخلايا ديال الامعاء اللي كيتسموا لي زونتيغوسيت. علاش؟ لان هذه الالتهابات كتقيس واحد الماده سميتها لازونيلين. انا كنعطيكم ماده علميه وعمليه باش حتى الانسان على الاقل ما فيها باس يعرف 2025 شنو هما الرصيد المعرفي ما فيها باس للاجل للاستئناس. واحد الماده اللي كتربط لنا الامعاء سميتها لازونيلين. هذه الماده هذه الى تحيدات بهذه الالتهابات شكون اللي كيحميها؟ الطبقه الواقيه. كيتوسعوا الامعاء. مي كيتوسعوا الامعاء قبل ما نوصلوا للقولون على مستوى الامعاء سميتها النفاديه المعويه. النفاديه ديالاش؟ ديال الاجسام الغريبه. والاجسام الغريبه سون دي زونتيجين اللي الجسم كيصاوب دي زونتيكور. مي كيصاوب هاد دي زونتيكور كيعطيوك حساسيات. كل الحساسيات مولاها عنده نفاديه معويه. اكثر من هكا كيدخلوا بروتينات ماشي مهضومه، لان البروتين هو سلسله الاحماض الامينيه. كيدخل بروتين ما مهضومش، كيدخل على شكل سلسله. هذيك السلسله ديال واحد الترتيب معين ديال الاحماض الامينيه المناعه كتهاجمو. مي كتهاجمو لسوء الحظ ان هذاك الترتيب ديال داك الاحماض الامينيه كاين في الغده الدرقيه، كاين في الجلد، كيبان عندك لوبوس، كيبان عندك مشاكل ما يسمى بامراض المناعه الذاتيه. فهمني كتجي امراض احنا دابا باقيين ما وصلناش للقولون. هادشي على مستوى الامعاء. اي حاجه كليتيها لا امتصاص، فقر الدم، نقص فيتامين دي. شحال كتلقى اختي سكينه دابا شحال من واحد عنده فقر الدم كياخذ الحديد 3 شهور، كيوقفوا 3 شهور كيرجع له فقر الدم. علاش؟ حيت عندك الخمائر اللي هي اللي كتكونسومي الحديد. لان خصكم تعرفوا باللي هي هاد الخمائر الي غورمون كتعشق الحديد والعناصر. خديتي الكالسيوم كتديه لك، خديتي الفيتامين دي كتديه لك، خديتي هاد الامور هذه كلها كتديه لك. اذا شفتوا كيفاش خصنا نديروا لا كوريكسيون ديال هاد الشيء كامل هذا. شنو هي النتائج؟ هي على مستوى الامعاء. احنا غاديين مشينا للقولون. قبل القولون مصرانه صغيره اللي كيسميوها المصرانه الزايده. ما كتلاحظوش ان بزاف الناس عندهم التهابات ديال هاد المصرانه؟ منين جاي هاد الشيء هذا؟ لابانديسيت. منين جاي؟ جاي من هذا النمط هذا. وصلنا للقولون. في القولون العصبي كيوقع التهابات. مي كيوقع التهابات كتمشي الا مشات لك الطبقه المخاطيه اعرف يا غيبان عندك كرون، لا مالادي دو كرون، يا غيبان عندك لا مالادي ديال الار سي اش، الريكتوكوليت ايموراجيك، او القولون التقرحي، يا غيبانوا عندك لي زيموغويد، يا غيبان عندك قولون عصبي. فعلاش؟ لان الطبقه الواقيه مشات. مي كتمشي الطبقه الواقيه اختي سكينه كيتقاسوا الاعصاب اللي كاينين على مستوى القولون. شنو كيوقع؟ صفر افراز السيروتونين. شنو هو السيروتونين؟ هرمون السعاده. سعادتك كامله جايه من الامعاء ماشي من الدماغ. الدماغ راه كيفرز غير واحد شويه اللي بغاه هو. اما 90% ديال السيروتونين جايه على مستوى الامعاء. وبحثوا فيها وغتلقاو هذه المساله هذه. شنو كيوقع؟ ضعف المناعه. علاش؟ لان الخلايا المناعيه اللي كتفرز الكاتيليسيدين والديفونسين كاينه على مستوى هذه الطبقه المخاطيه مشات ما بقاتش. واخا اللي كيوقع امتصاص العناصر، نقص السيروتونين، اكتئاب. شنو كتبدا؟ كيبدا اكتئابات، حساسيات، امراض مناعيه، المزاج ما هواش، قبض. هنا شنو كيوقع؟ صافي الخمائر حيدات الطبقه الواقيه على مستوى القولون. ها القولون العصبي بدا شنو كيدير؟ كيدوزوا هاد البكتيريات هادوما. راه هادشي ما كيوقفش هنا. كيدوزوا هاد البكتيريات هنايا كيبداو يطلعوا للطبقه الثالثه ديال الامعاء الدقيقه، لانتستان غريل، اللي كتسمى ليليون، حيت كاين الديودينوم، جيوجينوم، ليليون. من ليليون كيطلعوا الديودينوم، من الديودينوم كيطلعوا الجيوجينوم. كيولي البكتيريات الضاره مسيطره لك على الامعاء ديالك الدقيقه والغليظه. شنو كدير؟
الجرثومه الحلزونيه كتكسل وكتنوض وكتقول بسم الله نوض نشتغل عاوتاني، كتلقى ظروف مزيانه، كتلقى اليوغي موجود. علاش؟ لان كاين تخمر، كتشد هذاك اليوغي كتحولوا لامونياك. انا كنعطيكم الفيلم ديال الجرثومه الحلزونيه والقولون العصبي، كتشدو كتحولوا لامونياك، كتدور راسها بلامونياك. ملي كتدور راسها بلامونياك كتبدا تتكاثر على مستوى المعده وتظهر ما يعرف بالجرثومه الحلزونيه. نقطه اخيره، قراءه الواقع. ما كاينش دابا جرثومه حلزونيه، قولون عصبي، فقر الدم، غده درقيه، نقص فيتامين د، اكتئابات. ها القراءه ديال هادشي كامل. شبقاش نقولوا هادشي هادشي عارفين منين كيجي من نمط التغذيه. هادشي كامل انت عندك جوج فرقات كتشجعهم، عندك المغرب وشي فرقه اخرى. الا بغيتي تشجع المغرب خصك تكون تمشي للملعب وتهز الدرابو ديال المغرب وتشجع المغرب. الا شجعتي وعطيتي داك الطونوس غيغلب المغرب، ماشي غير في كاس العالم. هكا عاوتاني اش كتشجع انت؟ بكتيريات النافعه. علاش انت كتشجع المغرب؟ حيت بلدي، حيت وطني، حيت انا الوطن ديالي. هكاك عاوتاني في التغذيه ديالك انت اون فوا تبغي تاكل شي حاجه بالزربه، حط حداك جوج ديال الاسئله: واش غنشجع البكتيريا الضاره ولا غنشجع البكتيريا النافعه؟ خديتي خبز خميره بلديه الجلوتين تقطع كتشجع البكتيريا النافعه، خديتي بطاطا حلوه كتشجع النافعه، خديتي القوق، خديتي الخرشف، خديتي الخضر اللي كاينه دابا، خديتي زيت الزيتون، خديتي المكسر. هذا استثمار. هادشي نقول لكم هذا استثمار. هادشي هذا النتائج ديالو وخيمه. لما كناكل انا اي حاجه، خديت انا واحد غذاء فيه محلي ولا فيه بسكوي ولا حلوى ولا هذه، شنو كتعطي؟ هذه كتعطي خمائر على مستوى القولون، والخمائر كتنوض وكتقول لك شكرا، وكتوليش كتخليك انت تولي تشهى غير هذا الشيء هذايا. هذا الشيء كامل هي لعبه خمائر وبكتيريات من خلال الالتهابات، من خلال هذا الطبقه الواقيه. الجميل في هذا الشيء كامل هو ان الطبقه الواقيه ممكن نعاودوا نكونوها في 48 ساعه. اش كنقول لكم؟ القولون العصبي عقلتوا في الجرثومه الحلزونيه والقولون. شنو قلت لكم؟ الصيام. نصوموا على الاقل واحد 3 ايام. دابا راه جايه الايام البيض، اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. الصيام علاش؟ لانك انت كتاكل اصلا داكشي كيضرك. شحال من واحد دابا اختي سكينه اللي كلاه كيضرو. على الاقل نصوم انا واحد 3 ايام، نخلي الجميل لان الله سبحانه وتعالى هادشي هذا الجميل ان عطانا ان الخلايا المعويه تتجدد في ظرف 48 ساعه. شوف انت الا شربتي شي حاجه سخونه وحرقتي لسانك واحد شويه نهار صافي مشى هذاك الشيء، تجددوا الخلايا. تصور ديك الخلايا ما تجددوش ما غتبقاش تحس فيه. لدرجه ان هذا الشيء هذا يقدر بعض الناس يخافوا، لدرجه ان الحمد لله الطرق معبده في اتجاه اننا نديروا لا كوريكسيون. وحنا غادي ان شاء الله شويه بشويه حتى ان غيبقاو لنا واحد حلقه ولا جوج حلقات وغنعطيو ما يعني الناس اللي كيتسناو هو اننا نعطيو واحد نمط حياه. قلت نمط حياه، ما قلتش نظام غذائي، لانني بالنسبه لي انا كمختص في التغذيه الا خديتي واحد الوجبه وانت ستريسي بالنسبه لي وجبه ضاره ولو تكون احسن غذاء في الكون، احسن غذاء في المختبر. لكن في جسمك انت واش خديتيه في ظروف مواتيه. خذ دابا قولوا الناس شليضه طاجين مصاوب على حقه وطريقه مزيان جانب صحي يعني محترم، ولكن جسمك هذاك الحاله اللي انت فيها واش قادر ياكل؟ واش غيستافد من هذا الاكل؟ داكشي اللي قلت لكم حنا نتكلم عن نمط حياه ولا نتكلم فقط عن نمط تغذيه. لان نعم الفواكه مفيده، نعم مكسرات مفيده، ولكن الا خديتي القرقاع وانت بالك مشغول وانت بالك ما حاضرش وانت شاد في التليفون وانت مستريسي، انا بالنسبه لي ما تاخذوش حسن. علاش؟ لان نحضروا لجسمنا لهذا الشيء هذايا، لان سميتو قولون عصبي يعتمد على الجانب النفسي. فالجانب النفسي هادشي كنقول انا نمط الحياه. نمط الحياه وسط جيد، بيئه جيده، نوم جيد، رياضه، حركه، عاد تغذيه ديك الساعه اللي يعطيك الجسم يعني واحد الغذاء. شحال من واحد دابا كتلقاه يهتم بالسيجاره اكثر ما يهتم بالوجبه. هذا ما يمكنش واخا. فباش الناس يعرفوا ماشي باش نخوفوا الناس، مي الحمد لله كل الامور مفهومه، غير نعرفوا كيفاش نتصرفوا كيفاش نبناو. تصور اختي سكينه احنا بالحلقه الرابعه على القولون وباقين راه ممكن ندوزوا يعني شهر كامل ب5 حلقات في الاسبوع على القولون العصبي.
مي انا كنحاول قدر الامكان، لان هاد لي ميوسين اللي هضرنا عليهم اليوم، هذا الديفونسين والكاتيليسيدين اللي هضرنا عليهم اليوم، هادو ممكن واحده نديروا عليها حلقه. علاش؟ باش نفهموا، باش نعرفوا الجسم ديالنا كيفاش لكن اللي فهمنا من اليوم ان جسمنا عندنا طبقه واقيه، وشكون اللي هي كتحمي القولون، وشكون اللي كيحميها هي بكتيريات نافعه. اذا انت مي تاكل عرف راسك، واش كتشجع المغرب ولا من غير المغرب؟ واش كتشجع فين عندك حبك نتايا لهذيك الحاجه؟ كنشجع انا حبي في بكتيريات نافعه، فخصني نشجع انا بكتيريات نافعه، ماشي ناكل انا واحد الحاجه ونقول هادشي اش كنقول انا. ملي كنشوف بعض الناس كياكلوا ما كتعرف واش تقول له بون ابيتي ولا بون شونس. بعض الناس كنشوفهم كياكلوا خصك تقول له بون شونس ماشي بون ابيتي. فنتمنى نقول لكم بون ابيتي. طيب استاذي، غذائي مهم. استاذي الا سمحتي وانت كتكلم، حنا كنعرفوا بلي واحد الماده دابا عليها واحد الضجه كبيره بزاف، نعم. هي ماده الكيفير. نعم. الوغ هاد الماده هادي شنو رايك فيها؟ لانه لاحظت بان ولات منتجات كثيره داخل فيها، كاين بعض الناس اللي كيوجدوه في الدار، وكاينه واحد لا طوندونس، واحد الصيحه كبيره متعلقه بهذا الموضوع هذا. شوف اختي سكينه، سؤالي علاش كيتعطى مجانا؟ كي دابا كيتعطى مجانا باش انا غنجاوب ثقافيا. وي غنجاوب ثقافيا وغنجاوب علميا. ثقافيا انا اختي سكينه لو كان هادو اللي كيهضروا على الكيفير يهضروا لنا على الكيفير وهو الاول يدوزوا يهضروا لنا على السمن، غادي نقول كاين توازن صافي. بالحق نولي نهضر انا على هذا الكيفير وننسى انا عندي. شوف انت كمغربي في ثقافتك راك في الفوق، مي كتطل كتلقى الكيفير لتحت ما كيبانلكش مزيان. في الجانب الثقافي، لان الدخله مني كيدخلوا عفاكم الجانب العلمي، ما بقاوش عفاكم غير سمحوا لي على المصطلح، ما بقاوش غير نشيروا. فالبروبيوتيك والبريبيوتيك اللي كاينين في السمن رائعين جدا. علاش؟ لان فيهم الاحماض الدهنيه قصيره السلسله اللي هاد طبقات المخاط كتستافد من هذا السمن هذا. نجيو للكيفير هذا من حيث الثقافه. انت كمغربي، احنا المغاربه مفتوحين على كل الثقافات، لكن هذيك الدهشه اختي سكينه، انا اللي ما يزعجني هو ذاك الدهشه. كيف ما دهشوا الناس في ملح الهيمالايا وما عارفينش ملح زرادون، كيف ما الانسان دهش في واحد الحاجه اللي انت عندك احسن منها. هذه النقطه الاولى ثقافيا. علميا تحضير الكيفير قد تشوبه مخاطر كثيره جدا. علاش؟ لانك كتعامل مع بكتيريات. حيت كاين الناس اللي ما عارفش شنو هو الكيفير. واخا الا بغيتوا كاع نديروا ان شاء الله من بعد نديروا حلقه خاصه ونعطيكم لي ديتاي سيونتيفيك ديال هذا لان حتى الطلبه ديالي انا كيسولوني على هذه الماده هذه. ما انا هضرت ثقافيا لان انا يلاه تقريبا هذه يومين نشرت مقال على الكيفير. الخوض في الجانب العلمي بعض المرات نكتفي فقط بالجانب الثقافي. علاش؟ لأن الخوض في الجانب العلمي يتطلب واحد المدة اللي هي طويلة، واحد العناء كبير بزاف اللي يقدر ياخذ منا حلقة كاملة ولا 2 حلقات. الناس اللي صوبوا هذا الكيفير، أولا أنت هذا الكيفير اللي كتهضر لي عليه كيفاش كتصوب، نعطيك مثال باش الناس يوضح له مزيان. الخل التفاح اختي سكينة، خل التفاح، الناس غيسولوني انا خل التفاح شنو رأيك في خل التفاح؟ غنقول لهم أنا رأيي محايد. علاش؟ نعم هالسبب ولا هالسبب. نعم إذا كان عندك وكتعرف تصوب خل التفاح. أتعلم أنك أنت في صناعتك في الدار في خل التفاح قد تكون الإيثانول، والإيثانول هي المادة اللي كاينة في الخمر، تقدر تكون مادة اللي سامة بالنسبة للجسم ديالك. النقطة الأولى. النقطة الثانية، هذاك التركيبة ديال هذا التفاح كيكون فيه تركيز عالي بزاف د المرات ديال المبيدات. هكا عاوتاني صناعة الكيفير، الناس اللي عندهم ثقافة الكيفير الله يجازيهم بخير، غير هما واش عارفين السمن ديالنا حنا؟ واش قدرنا حنا نسوقوا لهم السمن المغربي ونوليو نمشيو حنايا لبعض الدول اللي عندها الكيفير؟ واش كتعرف السمن ديالنا مين يصيفطوا لنا هما الكيفير ونتعاملوا معاه وندوقوه ونشرحوه علميا؟ هما عاوتاني خصنا نصيفطوا لهم حنا السمن. اشنو درنا حنا قدام السمن؟
شنو درنا حدا قدام ثقافتنا؟ واش حتى حنا صدرناها ثقافيا وسياحيا وعلميا باش يكون التكافؤ؟ ملح الهيمالايا ما كانش توازن بينه وبين ملح زرادون، مع العلم ان اي عالم في العالم الا عطيتيه ملح زرادون وكان كيشتغل في المختبر، اول حاجه غتلقاها غيلقى ملح الهيمالايا بوغي بلا ميتولوغ عامر بالمعادن الثقيله، وملح زرادون غيبهروا. علاش؟ لان ما فيهش غير الصوديوم والكلور، فيه معادن اخرى. هكا عاوتاني الكيفير خاسر امام السمن المغربي، لا ثقافيا ولا علميا ولا صحيا، لان الكيفير في العديد من الحالات قد يؤدي الى ما لا تحمد عقباه. وشنا هي ما لا تحمد عقباه؟ هي وصول بكتيريات اللي تكونت خارج السيطره لهذا الشخص اللي صوب الكيفير، سواء في الدار سواء في المصنع سواء في هذه، واللي ممكن ياثر لك على البكتيريا النافعه. انا عارف بعض الناس كيدافعوا على هذه الامور، لان كيدافع هو على الفكره الغالطه، كنهضرش على كل شيء بيان سور. والناس اللي كيدافعوا على الفكره الغالطه كيكونوا واضحين، كيبانوا في النقاشات، حنا كنعرفوهم كيبانوا. فالله يعطيكم الخير. انا ثقافيا عندنا افضل بكثير. شي السيكوك المغربي راه القيمه الغذائيه ديالو ما يوصلهاش الكيفير، لا في البروبيوتيك ديالو ولا في البريبيوتيك ديالو. جبن الماعز اللي عندنا في المغرب، السمن اللي عندنا في المغرب، هادو كاملين الشيء المغربي خذ من عنده انت غير خيزو مصير، وسير تديه المختبر قدام الكيفير وشوف شكون احسن بروبيوتيك بريبيوتيك، غتلقى هذاك اللي عند المغربي. مشكور استاذي، وحنا اكيد مازالين معاك. نمشيو فاصل قصير وغادي نرجعوا بطبيعه الحال.